الاستعداد تقولين لاهلك؟ ايه طبعا، يعني لانه هم يعني اقرب شيء الي يعني، وهذا الشيء لازم يعرفون به يعني. يعني حيتفهموك قصدك؟ اكيد حيتفهمون ويمكن ينصحوني، يعني ينصحوني شو اسوي. طيب، شنو رايك بالاهل او خوف البنات من ما يقولون لاهلهم؟ هذا الشيء مو يعني ذنب البنية، يعني ما ينطون مجال للبنية توضح لهم أو تصير قريبة منهم، وهذا نتائجه غلط يعني أكيد. طبعا الاهل المثقفين راح يساعدون بنتهم ويتصرفون التصرف الصحيح. هو طبعا التصرف الصحيح انه البنية تروح تقول لاهلها، يعني غلط انه واحد يضم على اهله. هم نفس الحكي، يعني فد شيء لازم يصير. يعني لازم الواحد تقول لامها لابوها حتى واحد يعرف يتصرف. يعني اذا ما تقدر او احراج او اي شيء، يعني تقدر تقول الوالدة وهم يتصرفون، بس اذا ما صارت مشكلة كبيره. طيب، ليش بعض البنات ما يتجرؤون، عندهم الجرأة يقولون لاهلهم؟ يعني يخافون، يجوز السبب من عندهم او يعني. هو بالسابق كنت يعني افضل انه ما اقول خوفا من الفضيحة او انه يعني اسمي يطلع او ما شابه. دائما كنا نحاول نتغاضى او نسكت عن هيك تصرفات، بس بعدين قمنا بعد ما تفهمت الشارع وبعد ما يعني عندي اخوان وهاي، من تفهمت انه الناس شو تفكر، شفت انه يشوفون انه البنية اللي تسكت معناتها هي تريد، هي اللي عاجبها او راضيه. فانه لما البنية من تقول لاهلها كانه راح تبرز شخصيتها، راح تحس انه وراها ظهر، انه ما حد راح يندق بيها، يعني من هالجانب. يعني عندك انا حتقولين لاهلك وما راح تخافين ابدا؟ لا ابد. بعدين هو يعني انا ما لحد هسه ما احد من دق بيه. اتصور انه اللي يتحرشون بها مو اي وحده، يعني اكيد يعرفون بمن يتحرشون. مثلا مرة طرحت وجهه نظري، قلت لهم انه انا ما افضل إنه حتى لو انتم تقولوا لي قولي، اني ما اقول. قالوا لا، انه يعني هم يقولوا لي قولي، احكي، يعني ما بها اي مشكله. يعني هم يعرفون شلون ما يخلوها تصير فضيحه، ويعرفون انه شلون يعني. يعني okay، يحلون المشكلة ويا بنتهم. المشكلة بشكل حضاري وبدون اي تشويه السمعتي.